الزينات ديالي اللي باغيين يفتحوا الوجه ديالهم، حرقاتو لهم الشمس، الرقبة ديالهم اولا العنق ديالهم كذلك اختي الشمس هلكاتو لكم. الوصفة اللي غنعطيكم واللي كنطبق معاكم اخطر وصفه في العالم، وصفه الصحراوية في التفتيح والتبييض وازالة التصبغات. ما شاء الله غترحموا لي عليها الوالدين. عقلتوا على الوصفة ديال الكمون كردات لكم الوجيه ما شاء الله يلقلق، هذه غتردوا لكم اختي كيشقشق ما شاء الله. الوصفة كديريها على العنق، على الوجه وكذلك اليدين، مفتحة، والا كلاتكم الشمس كلوها اختي ردوها لها. يلا معايا المقادير وطريقه التحضير. غنحتاجوا الروز هذا المدقدق الابيض اللي كنديروه مع الحليب، راكم عارفين كناكلوه. غنغسلو مزيان وغنرقدو، نحيد منه هاد الشوائب اللي كيكونوا هما قشور ديال الروز وبزاف ديال الشوائب مهمة الزينة ديالي. غادي تحيدوهم بهاد الطريقة هذه. هي تبعوا معايا الطريقة كيفاش وطبقوها. اقول لكم دائما الرحمة ديال الوالدين. هنايا غادي نديرو في واحد كاس ديال الماء، مثلا جوج معالق ديال الرز في كاس ديال الماء كبير، غادي نخليه يغلي ويطيب على خاطرو على نار مهيله حتى يطيب مزيان ويرجع بحال هكا، يعني ما يبقاش فيه داك الماء كثير. وغادي نطحنو ضروري، غادي نديرو في شي خلاط، غنزيد عليه الحليب باش، لان راكم عارفين غيكون عاقد ما غيبغيش يتطحن في الخلاط. غندير عليه شوية ديال الحليب باش نخلطو. لا تقول لك ما عنديش الحليب ديري ماء معدني، هذا ممكن تعوضيه به اولا ماء الورد. هنايا غنحصلوا على هاد la texture هذه الزينة ديالي، غير هي بوحديتها راه مبيضه فعاله. اما الا زدتي لها هاد المكونات اللي غنعطيك ناري غترجعي ليا bombe زينة ديالي، ما غيلحق الصيف ان شاء الله حتى غترجعي ليا bombe. ولكن عندك تنساي اختي l'écran ديالك، l'écran ثم l'écran. هاد الثنائي هادو اللي كتشوفوهم ضروري يكونوا عندكم في اي بيت. هنايا عندي قشور البرتقال اللي كنت déjà شاركت معكم في ستوريات ديال الانستغرام انني كنجففهم على يدي وكنطحنهم. وهنايا درت ملعقة صغيرة، وهنايا الراس ديال المعلقة صغيرة ديال الكركم ديال الجسم اولا كركم عرق، جيبوه وطحنوه راه مفيد للتصبغات والتبييض. هنايا العسل اختياري، ممكن ديريه ممكن تستغني عليه. وغندير رشاشات ديال الماء ورد، نخلط ونجخلط اختي ونطلع على وجهي كي قلت لكم اليدين والرقبة جوج حتى ثلاثة المرات في الاسبوع. والا طبقتي نهار نهار لا غادي ترحمي لي الوالدين اكيد. ومن بعد ضروري ما نغسل وجهي الترطيب ونخليه 20 دقيقة زينة ديالي بالصحة.